شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نتقاسم معكم وصفة تاع موس بالبرتقال، موس البرتقال بدون بيض. هذه الوصفة تجي بنينة وخفيفة ومنعشة. لهذه الوصفة نسحقوا هنا عندي 400 مليلتر تاع عصير برتقال راني مصفياته. عندي هنا 2 ملاعق كبار تاع مايزينا. عندي هنايا 3 تاع ملاعق كبار السكر، السكر يبقى حسب الذوق. وانا عندي مبشور البرتقال. نحطوا البرتقال تاعنا اللي هو 400 مليلتر. نحطوا لا مايزينا 2 مغارف كبار. نحطوا السكر اللي هما 3 ملاعق كبار السكر. مبشور البرتقال. نحركوا بارد في بارد، وبعد نرفعوهم فوق النار مع التحريك المستمر باش تعقد الكريمه وتولي ثقيله. وهنا السكر يبقى حسب الذوق. تبغي السكر زياده حلوه تزيدي لها السكر، ديري 4 مغارف، انا نبغي 3. وعلى حسب البرتقال تاعكم، الا كان حلو تاني بزاف نقصوا السكر، واذا كان شويه حامض زيدوا له السكر. نرفعوها الان فوق النار مع التحريك المستمر حتى تعقد معنا الكريمه. هنا نحركوها بالتحريك المستمر، ما نحبسوش حتى تعقد الكريمه تاعنا. التحريك المستمر. هنا الكريمه تاعنا راهي تقلت كما تشوفوا. دروك نطفي عليها النار ونفرغها في اناء. هنا نطفي النار خلاص، عقدت معنا الكريمه. نجيب اناء نفرغ فيه الكريمه. هنا نجيب الغطاء هذا البلاستيكي نغطيها، نغطيها بحيث البلاستيك يلتمس الكريمه باش ما ديرلناش قشره وتيبس على هذا الشكل كما راكم تشوفوا. وندخلها للثلاجه حتى تبرد وتتماسك الكريمه. ولا كنتم متقلقين عليها ديروها في المجمد لمدة 20 دقيقة تكون باردة. خلوها حتى تبرد مليح وتجمد. انا كنت درت الاناء تاعي في المجمد، شوفوا كي راه بارد هو وهذا الضراب. درتهم في المجمد لمدة نص ساعة باش نطلع الكريمه تاعي، كريمه الخفق. ولا ما كانت عندكم كريمه الخفق فمن الاحسن ديروا غبرة الشانتيي، ديروا كأس تاع غبرة الشانتيي ولا بودرة الشانتيي مع كأس حليب بارد. توفرت عندي انا هذه الكريمه السائله فيها 40 سنتيلتر. نطلعها مليح حتى تتماسك.
هنا الكريمه السائله تاعي ما فيهاش سكر، هذه نستعملوها للحلويات وللطبخ كذلك. يعني صامته ما فيهاش سكر، ساده. هنا نضيف لها السكر الرطب، سكر غلاس. ضفت لها هنايا حوالي 5 مغارف. جبت سكر تاعي رطب، من الاحسن ديري سكر رطب، ما ديريش سكر عادي باش ما تهبطش الكريمه. درت 5 مغارف تاع سكر رطب، ونعاود نحرك شويه، نخلطهم كي ينسجموا، نحبس عليه. الان نغطيها ونخليها في الثلاجه حتى تبرد مليح. بلا ما وجدت لي كريمه البرتقال حتى تكون ثاني بارده. هنا بعد ما بردت معايا كريمه البرتقال راهي جامده كما راكم تشوفوا، جمدت. نحلها بالباتور بالضرب الكهربائي، رجعها كريمه شويه سائله. كما راكم تشوفوا هنا يكفي قد ما تنتحل مليح الكريمه. نحبس نخلي على هذا الشكل، كريمه ثقيله. نروح نجيب لا كريم شونتي تاعي اللي طلعتها، نبدا نضيف فيها بشويه وانا نخلط، وانا نحرك من التحت للفوق باش ما تهبطش. هنا نحصلوا على لاموس بالبرتقال. الكميه اللي درتها تاع كريمه لاموس بالبرتقال كميه كبيره انا اللي درتها، عطاتني 6 تاع الكؤوس. هنا بعد ما كملت كريمه الشونتي خلطتها مع كريمه البرتقال، درتها في الكيس حلواني وراني نعمر في الكؤوس تاوعي. وتقدروا تعمروها بالملعقه، ماشي شرط يكون عندكم هذا الكيس الحلواني، هذا غير باش ما نوسخوش الكؤوس. نجمو نعمرهم بالملعقه عادي جدا.
قلت لك عطاتني كميه تاع 6 تاع الكؤوس كيما هادو، كميه كبيره، كميه عائليه. وإلا بغيتي تنقصي المقادير ديري غير 200 مليلتر تاع عصير برتقال، وديري معاه ملعقتين تاع سكر وملعقه تاع نشاء الذره مايزينا. هنا للتزيين عندي هاد الاشرطه تاع البرتقال المعسله اللي كنت درتها في فيديو سابق عندي على القناه، مع انه الكريمه تاعنا هذه موس البرتقال مصنوعه بالبرتقال، نديروا لها التزيين تاعها بالبرتقال. والتزيين دائما نقول لكم باللي اختياري. وهنا عندي هاد لي كيودون تاع برتقال كتزيين بسيط واخير. هذه هي لاموس بالبرتقال تاعي، جات خفيفه وبنينه ومنعشه بذوق البرتقال، تجي كيما هاك البنه، الذوق فيها رائع. تتقدم بارده مليحه في سهرات رمضان، في الصيف والحموان مليحه نديروها. ما تنسونيش بلايك، ونقول لكم مع السلامه في الوصفه القادمه ان شاء الله.